Sport. الحقيقة مش سهله، surtout اني اول مرة نخرج معناها من ال club نتاعي، صغري كاملة معناها ما خرجتش، donc l'intégration من الاول الحقيقة فما صعوبة شويه، surtout جو جديد، عباد جدد ما نعرفهمش، donc حاولنا نتاقلموا معناها مع الجوارات بشوية بشويه، surtout تشوف الجمهور كيفاش معناها يجيو لل parc بكثره، donc هاك اللي توهق شويه، mais بشوية بشوية استانسنا والحمد لله. ال période الاولى الحقيقة تعدات لي صعيبه، ما تقبلوهاش الحقيقة في المستير، شافوني معناها ولدهم كيفاش بعد ال période هيك الكل شافوني معناها كالنواره طالعه في المستير، donc كي شافوني باش نخرج. ال période الاولى الحقيقة تعبت شوية mentalement، بعد حاولت نستانس وكو هيك الكورة معناها واحد يخدم على روحه، هيك ال professionnalisme. شعور كبير ما يوصفش، ما كنتش نتصور روحي الحقيقة باش نلقى روحي معناها نلعب في l'Espérance، جمعية كبيرة معناها اي joueur يتمنى يلعب فيها، donc شعور بفخر الحقيقة برشا. ملي جيت هذا هو الحديث اللي تكلمناه من اول عام، معناها اي titre موجود رانا نلعب عليه، هيك l'Espérance معناها هذيك عاداتها وتقاليدها. فاتنا توا presque deux titres، مازالونا معناها قدامنا برشا تيتروات باش نحاولوا نقدموا معناها اكثر ما يمكن للجمهور باش نهزوا معناها les titres الموجودين الكل ان شاء الله. بطوله و coupe معناها حاجة عادية عندهم، يطالبوا كان بال Champions League الحقيقة لهنا. ما قعدناش نخموا احنا مع شكون طحنا ولا مع شكون ما طحناش، ال plus important انه احنا قاعدين نحسوا معناها ال groupe قاعد يتحسن اكثر واكثر، قاعدين ناخذوا في confiance اكثر في رواحنا، donc ما يخوفوش ليكيبات، ديما احنا مع l'Espérance في الاخر. ان شاء الله باش نترشحوا الاولانيين ان شاء الله. كل entraîneur والفكر نتاعو، معناها معين عنده فكر معين وسي طارق كيف كيف زاده، donc باش تلقى بعد تبديل معناها سي معين فما فكرة اخر معناها توجد مع سي طارق، كيما شفتوا معناها ال groupe تحسن اكثر، ماشيين في ثنيه صحيحه، فرض معناها الاسلوب نتاعو في terrain وخارج terrain الحقيقة متربي برشا، ما يفرض عليك انك تحترمه، خلوق برشا الحقيقة، انسان باهي في ال terrain والبرا. باللي حكاوا لي على الجمهور ما كنتش نتصور معناها بالدرجة هذه، كيما شفت معناها البارتيات الاخرانيين مازيمبي والوداد terrain complet دزوا معنا 90 دقيقة، ان شاء الله نوعدوهم باش نتالقوا معناها العام هذا، وان شاء الله يدزوا معنا معناها عام كامل، وان شاء الله باش يكون عام باهي ان شاء الله. نوعدهم اني مانيش نبخل بحتى قطرة عرق، باش نعطي كل ما عندي، كل ما نقبل ال terrain راني باش نعطي كل في الكل، وان شاء الله يكون معناها عام باهي ليا وال groupe الكل ان شاء الله. تصور العباد ما يعرفوش اللي قبل ما ندخل الكورة كنت تايكواندو نترينا، بديت بالتايكواندو من بعد كنت مغروم به برشا، من بعد كي كورت معناها مع الولاد في الحومه وكل، قالوا شافوني معناها كوارجي، قالوا لي pourquoi pas تدخل وكل، donc من وقتها وليت كوارجي. عازب بيتزا مزود شتاء. أكثر أغنية تموتيفيني ترجي دولة قالوها ناس بكري، حمرا وصفرا couleur العاصمة. هي حياتي.